السلام عليكم ورحمة الله. أفضل هاتف ألعاب بالعالم وصل، ريد ماجيك 8 برو، بمواصفات قوية وأداء لم يصل إليه أي هاتف محمول حتى الآن. طبعا كل هذا الشيء راح نستعرضه من خلال الاختبارات للشاشة والأداء والمعالج، ولكن بالبداية أتمنى منك تشترك معي بالقناة وتفعل الجرس. أنا معكم علي سهيل، بسم الله نبدأ. بالبداية خلينا نخرج الهاتف من الصندوق. شركة نوبيا عملت كل شيء في هذا الهاتف، حتى الصندوق ما نسيوا أدق التفاصيل، طباعة ثلاثية الأبعاد. أتمنى تتعلم بقية الشركات من نوب. وأيضا تحتوي هذه العلبة على دبوس سيم كارد والغلاف البلاستيكي الصلب وبطاقة الضمان بالإضافة إلى الهاتف، وهذه بطاقة بها بعض رموز الQR لوسائل التواصل الاجتماعي السحرية الحمراء، بالإضافة إلى كبل الشحن من نوع USB-C بلون أحمر عالي الجودة. وأيضا الشيء الوحيد الذي لم يعجبني في هذا الهاتف هو وجود شاحن بقدرة 65 واط فقط، وهذا طبعا بالنسبة للنسخة العالمية. أما النسخة الصينية فهي تحتوي على شاحن بقدرة 80 واط. طبعا هناك شاحن بقدرة 165 واط، سأذكر تفاصيل عنه في نهاية هذا الفيديو. والآن حان الوقت إطلاق هذا الوحش، أول هاتف ألعاب حقيقي في عام 2023. فأنا شخصيا أعشق هذا التصميم، هذا التصميم الصندوقي. وأكيد أن هاتف من الدرجة الأولى يأتي مع إطار معدني عالي الجودة، وأيضا يحيط به شريط RGB ومروحة تبريد نشطة مع غرفة تبريد سناب دراجون 8 الجيل الثاني. ونلاحظ هذه الخطوط الكتابية على ظهر الهاتف بلون واحد، وأيضا هذا التصميم الشفاف للهاتف. والكاميرات تأتي أسفل بعضها البعض ولكن بروزها كبير، ونلاحظ أن لكل عدسة إطارها الخاص بها. وأيضا يأتي الهاتف بالكامل مصنع من الزجاج باستثناء الإطار المعدني، فإن هذا الهاتف يتسخ بسهولة، فهو أشبه بمغناطيس بصمات الأصابع، حيث يصبح من الصعب الحفاظ على اللوحة الزجاجية الخلفية نظيفة. وبعيدا عن كل شيء، فقد حافظ هاتف ريد ماجيك 8 برو على منفذ 3.5 ملم، وهو مدخل سماعات الرأس الذي تخلت عنه جميع العلامات التجارية الأخرى تقريبا، والذي يأتي بالأعلى. وبجانبه ميكروفون ثانوي لعزل الضوضاء، ومكبر الصوت الثانوي لإنتاج صوت ستيريو. وفي الأسفل يوجد مكبر الصوت الرئيسي ومدخل الشحن وميكروفون المكالمات ومدخل شريحتي السيم كارد. ولكن يوجد ملاحظة أن هذا المنفذ هو منفذ 3.2 USB-C الذي يدعم أسرع معدل نقل بيانات، حيث يستطيع نقل ما يقارب من 2 جيجا بايت من البيانات خلال 6 ثواني فقط. وأيضا يدعم إضافة أجهزة التقاط بلوتوث مثل ماوس لاسلكي وأيضا كيبورد بلاسلكي في نفس الوقت، بالإضافة إلى أنه يدعم الإسقاط اللاسلكي عبر الواي فاي. وأسهل طريقة له هو تثبيت برنامج ريد ماجيك ستوديو على أجهزة الويندوز مثلا، حيث يمكنه بث ما يصل إلى دقة فول HD بلس 1080p بمعدل تحديث 120 هرتز بدون أي كابلات توصيل. كما يوجد على الجانب الأيمن مخرج الهواء الساخن للمروحة الداخلية، كما يوجد أسفله أزرار رفع وخفض الصوت. والجانب الأيسر يوجد فيه مدخل الهواء البارد للمروحة، ويوجد أيضا أزرار اللعب، ويعرفون أيضا بمشغلات الكتف وزر الطاقة، وميكروفون آخر لتحسين الدردشة داخل اللعبة، وزر منزلق. طبعا هذا هو الشكل الشفاف كما قلنا من هذا الهاتف. ومن الناحية الأمامية يوجد لدينا شاشة كبيرة بحجم 6.8 بوصة بشاشة كاملة دون وجود أي ثقب للكاميرا الأمامية، وهي مخفية تحت الشاشة. وتأتي الشاشة بدقة فلو HD بلس، والتي تأتي بأبعاد جديدة، وتأتي من نوع أموليد 10 بت، وتدعم 1440 هرتز BWM وبمعدل سطوع 1300 نتس. ولكن في الاختبارات التي أجريناها لم تتمكن من الوصول إلى معدل السطوع المعلن، فقد حققت حوالي 600 شمعة في سطوع الذروة اليدوي، والحد الأقصى للسطوع التكيفي 1000 نتس. ولكن في الحقيقة هذه أفضل نتائج حصلنا عليها في أي هاتف ألعاب، بالإضافة إلى أنها مثالية لمشاهدة مقاطع الفيديو. ولا تبدو مساحة الكاميرا الموجودة أسفل الشاشة مختلفة عن بقية الشاشة إلا إذا قمت بفحصها بدقة عند عرض اللون الأبيض، ومع ذلك لا تبدو ظاهرة بشكل كبير. وحواف الشاشة جدا رفيعة 1.48 ملم، ومعدل أخذ العينات باللمس يصل حتى 500 هرتز أثناء تشغيل الألعاب والتطبيقات. كما يمكنك زيادتها من خلال التطبيق الخاص بالهاتف حتى 960 هرتز. على الورق هذه شاشة عرض مناسبة من فئة الفلاجشيب، ولكن في الواقع، وهذا أقوله لأول مرة، فإن أداء الشاشة أفضل من مواصفاتها، فهي واحدة من أفضل لوحات العرض التي رأيتها على أي هاتف مخصص للألعاب. وكما قلنا أن هذا الهاتف يدعم مكبرات صوت ستيريو، واحدة في الأعلى والأخرى بالأسفل. ولكن الشيء الذي لم أذكره
هو أن هذا الهاتف يدعم صوت سناب دراجون وأيضا DTS. خلينا نتحقق من جودة الصوت في هذا الهاتف، وأنت تقرر بنفسك مدى جودة هذا الصوت واعطيني رأيك فيه أسفل بالتعليقات. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did just hide, well it hurts. Something deep inside. الآن وصلنا إلى الجد، المعالج والاختبارات المعيارية واختبارات الألعاب. وسأبدأ مع اختبار 3D Mark، وسأختار من هذا الاختبار اختبار الإجهاد الشديد للحياة البرية. ويتكون هذا الاختبار من 20 حلقة تستمر لحوالي 20 دقيقة، وهو فعليا يتحقق من الأداء والحرارة الداخلية وإذا كان هناك أي اختناق حراري أو لا. خلينا نتأكد من هذه الأرقام. على الهاتف بمعالج سناب دراجون 8 الجيل الثاني، حيث حصل على 3725 نقطة في أعلى نتائجه، وعلى 3664 نقطة في أقل نتائجه، ونسبة استقرار 98.4%. بينما نرى نتائج أقل على هاتف IQ11. وتقريبا جميع الهواتف الذكية الأخرى التي تعمل بالمعالج سناب دراجون 8 الجيل الثاني لا يمكنها حتى تحقيق استقرار 90%. لذا فإن هاتف ريد ماجيك 8 برو هو الأفضل حتى الآن بين هذه الهواتف المحمولة. وسأختبر أيضا هذا الهاتف مع اختبار بنشمارك انتوتو. وبما أنك وصلت لهذه النقطة من الفيديو، أتمنى منك تشترك معي بالقناة وتفعل الجرس، وما تنسى تضغط لي زر الإعجاب لأنه هذا يفيد القناة كثيرا، وتتابع معي الشرح حتى النهاية. خلينا نكمل. على كل حال، حصل هاتف ريد ماجيك 8 برو على أعلى علامة لهاتف محمول، حيث حصل على أكثر من 1,300,000 نقطة حتى بعد إجراء هذا الاختبار لمرتين. وأيضا أجرينا اختبار الاختناق الحراري، وبعد 20 دقيقة كانت النتيجة عالية، وهي استقرار بنسبة 91% مع درجة حرارة 43.2 درجة، وذلك أثناء تشغيل مروحة التبريد. وأيضا مع إطفائها لم تتجاوز درجة الحرارة 46 درجة. وأيضا مع اختبارات الألعاب، فلعبة بوبجي موبايل النسخة الصينية استطعنا اللعب على هذا الهاتف بمعدل 90 فريم في الثانية، وعلى نسبة لاستهلاك الطاقة هي 4.25 واط مع نسبة استقرار عالية طوال فترة اللعب. وأيضا على لعبة ليج أوف لاجناديس وايد ريفت على 120 إطار في الثانية طوال فترة اللعب مع نسبة صرف طاقة 3.75 واط. وأيضا على لعبة جينشن إمباكت حطم جميع الأرقام القياسية السابقة بحصوله على 60.15 فريم، وهذا رقم لم يصل إليه أي هاتف آخر. آيباد برو بمعالج M2 لم يصل لهذا الرقم مع صرف طاقة 5.53 واط. كما وقد أعطى أيضا تحسين صرف طاقة إضافية في لعبة جينشن إمباكت، حيث سيقلل الهاتف تلقائيا معدل الإطارات إلى 30 إطار في الثانية عندما يكتشف أن اللاعب لا يلعب، وعندما يستمر في اللعب يعاود زيادة معدل الإطارات على الفور إلى 60 إطار في الثانية. وهذا الهاتف يعتبر الأكثر استقرار من سلسلة هواتف شاومي 13 التي اختبرناها سابقا، وتقدر تشوف مراجعتها عندك بالأعلى فوق. وبما أن هذا الهاتف مخصص للألعاب، فقد أضافوا شريط تمرير مخصص لبرنامج الألعاب الخاص بالهاتف على الجانب الأيسر من الهاتف، ففيه مئات الخيارات لاختيار الضبط والحصول على الأداء الأمثل والثبات أثناء ممارسة الألعاب. وهناك خيار لتحديد تردد وحدة المعالجة المركزية ووحدة معالجة الرسوميات، ويمكن الاختيار بين IQ متوازن ورايز، لكنني أعتقد أنك بالكاد ستحتاج إلى هذا التردد الأقصى. حتى في الوضع المتوازن يعمل هذا الهاتف كالوحش الحقيقي. وما يدعم قوة المعالج على هذا الهاتف هو وجود نظام تبريد ICE 11، وهو نظام تبريد محسن مع تبريد ثلاثي الأبعاد VC بلوحة سائلة متعددة الطبقات من أوراق الجرافين، وأيضا مروحة تبريد نشطة مع 20,000 دورة في الدقيقة. الحقيقة في الواقع أنه لا يوجد أي هاتف ذكي يمكن أن يقترب من هاتف ريد ماجيك 8 برو، كما يأتي كما قلنا بأزرار للعب على الكتف مع 520 هرتز معدل التحديث. بالإضافة إلى كل هذه الميزات، لا تنسى أن هاتف ريد ماجيك 8 برو يحتوي على شاشة عرض رائعة بدون ثقب، لذا فإن اللعب على ريد ماجيك 8 برو أكثر من متعة حقيقية، حيث يحصل هذا الهاتف على 10 من 10 في الألعاب. وبما أنه حصل على 10 من 10 في الألعاب، خلينا نقيم الكاميرات. وأخيرا قام الساحر الأحمر بترقية مستشعره الرئيسي للكاميرا الرئيسية، حيث أضاف مستشعر سامسونج GN5 بحجم 50 ميجا بكسل، وهو يلتقط صور جيدة. هناك أيضا 8 ميجا بكسل للزاوية العريضة، بالإضافة إلى وجود كاميرا أخرى 2 ميجا بكسل للمايكرو. والعينات التي تم التقاطها بالكاميرا الرئيسية لها لون طبيعي للغاية والتفاصيل غنية، والعدسة الرئيسية
هي الوحيدة التي تدعم الوضع الليلي بشكل مدهش، فقد تم تحسين الوضع الليلي بشكل كبير مع تعرض أفضل بكثير، نظرا لأن شركة ريد ماجيك لم تكن مهتمة بشكل خاص بأداء الكاميرات في هاتف مخصص للألعاب. ويمكن التحقق من العينات التي التقطناها هنا بما في ذلك العدسات الأخريات. والكاميرا الأمامية تأتي بحجم 16 ميجا بكسل وهي مخفية تحت الشاشة كما قلنا. والكاميرا الرئيسية تستطيع تصوير فيديو بدقة 8K 30 إطار في الثانية. كما ذكرنا أن هذا الهاتف يأتي بشاحن بقدرة 65 واط للنسخة العالمية، أما النسخة الصينية فهي تأتي بشاحن بقدرة 80 واط، وكذلك تأتي كلا النسختين ببطارية بحجم 6000 ملي أمبير. ويستطيع شاحن 65 واط شحن الهاتف في غضون 29 دقيقة فقط، لذا فإنه شاحن سريع بدرجة كافية، رغم أن البطارية حجمها كبير جدا ولقد تمكنت من العمل لمدة 6 ساعات و30 دقيقة من تشغيل الشاشة مع تشغيل ألعاب ثقيلة. وهنا يوجد ملاحظة أنه يوجد نسخة أخرى من هذا الهاتف تحت مسمى ريد ماجيك 8 برو بلس، والاختلاف يكمن فقط في قدرة الشحن والبطارية، حيث يأتي هاتف ريد ماجيك 8 برو بلس ببطارية بحجم 5000 ملي أمبير وشاحن بقدرة 165 واط. أما نظام التشغيل المستخدم في هذا الهاتف فهو يعمل بنظام ريد ماجيك OS 6.0 المبني على نظام أندرويد 13، والتي تحتوي على عدد قليل من المميزات الخاصة. وأول شيء وأهم شيء هو فصل البطارية، والتي تعمل على عدم سحب الطاقة من البطارية، وأيضا عدم شحن الهاتف أثناء الألعاب، وبالتالي ترتفع درجة حرارته، مما يعني أن الهاتف يأخذ طاقته من الشاحن فقط، وهي طريقة رائعة للحفاظ على فترة لعب أطول، وأيضا الحفاظ على حرارة معتدلة للهاتف. كما يحتوي على مقياس معدل ضربات القلب، ولكني لست متأكد من فعاليته. وأخيرا أحتاج إلى ذكر أن الهاتف يحتوي على شريط إضاءة RGB، هذا لأنه يجعل الهاتف جذاب ولكن فقط في بيئة الإضاءة الخافتة. وأيضا يحتوي على مستشعر ثلاثي الأبعاد بالموجات فوق الصوتية لبصمات الأصابع، وهي تعمل بشكل جيد وهي سريعة ودقيقة، ولكن أتمنى أن يتم ترقيتها للأجيال الأخرى في هاتف ريد ماجيك 9 برو القادم. طبعا نسينا أن نذكر أن هذا الهاتف يوجد فيه بعض السلبيات أيضا، وهو عدم وجود معيارية IP لمقاومة الماء والغبار. طبعا قد لا يكون بعضكم مهتم بهذه المعيارية. وأيضا بالنسبة لسعر هذا الهاتف، فسعر هذا الهاتف لنسخة برو تبدأ من 550 يورو، أما بالنسبة لنسخة برو بلس فهي تبدأ من 700 يورو. توافقنا الرأي على أنه هذا الهاتف يعتبر أفضل هاتف ألعاب بالعالم، أو عندك رأي ثاني؟ إذا عندك أي سؤال أو عندك أي استفسار يا ريت تكتب لي أسفل بالتعليقات، وما تنسى تشترك بالقناة وتفعل الجرس. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.